السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في درس جديد. هذه المرة مع الباليت ألينيوم. إذا لم تكونوا قد اشتركتم في قناتي فأدعوكم إلى المشاركة فيها والضغط على زر لايك. لنبدأ على بركة الله. في الدرس الماضي تحدثت أو تكلمت بإسهاب على الباليت باثفايندر. اليوم سأتطرق إلى الباليت ألينيوم. عليكم بإنشاء ملف جديد، donc CTRL N OK A3. ثم سنقوم بإنشاء مربع مستطيل. لم أضغط على شيفت لأحصل على مربع 100%. سأقوم فقط بتصغيره ثم نسخه. جو ديبليك. سأقوم بتغيير الألوان لنرى الفوارق. وسأقوم بتغيير الاتجاهات. هنا سأقوم بإنشاء ملف آخر أو نافذة أخرى. سأضغط هنا لأن كل واحد من هذه الأيقونات لها خاصية مختلفة عن الأخرى، بما معنى هناك من تقوم بألينيوم في الاتجاه الأفقي والأخرى في الاتجاه العمودي. إذا انظروا إلى هذه الأيقونات ولا دي زيكون هادو. دونك عندك l'alignment تيقول لك غادي جو في أليني sur le côté haut، on a sur le côté centré on a sur le côté bas. دونك غادي ناليني لتحت ولا الوسط ولا الفوق. دونك كنسيليكسيوني لونسومبل وكنقول لي أليني الفوق. انا عطاني أليني الفوق ماشي داكشي اللي كنا كنتسناو. انا أليني على المربع عادي لان انا خليتها ديجا هنا أليني sur le plan de travail. دونك الا ما كانتش عندكم ديك لا لين الثالثه باينه، دونك غتكليكيو هنايا وغتبان هاد لا تخوازيام لين، وهنا غادي تختار أليني سور لا سيليكسيون لان بغينا حنا لالينيمون سور لا سيليكسيون اي نون سور لو بلان دو طرافاي. مبغيناش على لاباج ديالي، بغيتها على لا سيليكسيون. دونك غادي نكليكي على لا سيليكسيون. ابخي بغيتها تاليني الفوق، دونك غادي نكليكي هنايا كونترول زد. بغيتها تاليني لتحت غادي نكليكي لتحت. بغيتها تاليني سونطري يعني كلشي تسونطرا، ولكن راه كلشي غادي يبوجي. هانتوما كونترول ار غادي نجيب لابا الريبير ها هو جبتو وغادي تشوفوا كلشي غيبوجي. فوالا. الميثود الثانيه هي انت باغي تاليني على لاباج ديالك. اون سيت بوسيبيليتي. دونك غتجي هنايا وغادي تقول لي بغيت ناليني سور لو بلان دو طرافاي. غتسيليكسيوني لونسومبل، ماشي بالضروره لونسومبل، غتقدر تاليني غير جوج. مثلا بغيت ناليني غير هاد لي دو هادو، غنقول لي الينيهم لي على لو بلان دو طرافاي. بغيت تاليني لونسومبل، دونك غتسيليكسيوني لونسومبل وغتقول لي اليني على لو بلان دو طرافاي. ها هو اون او، ها هو اون با، ها هو الي اون با سونطري او ريجيون سونطري. ولكن ما تكليكيش على هادو، حيت هادو الا درتي سونطري غيجمعهم ليا. هذاك الشيء علاش جيت وفرقت هنايا. دونك هنا الا بغيتهم ها هي شا غي اليني ا droite وهنا غي اليني ا gauche وهنا غي اليني سونترو باردون سونطري او نيفو هوريزونتال. كلير اوكي. غادي نفرق عاوتاني قبيله درنا على لا سيليكسيون. هاد المره غادي ندير على اوبجي، بما معنى انا كيكون عندي واحد ليليمون. مثلا بغيت هاد المارو ما بغيتوش يتحرك هذا، وبغيتهم كلهم يتالينيو على حسابه هو. دونك الا يتالينيو كلشي يجي عنده هنايا. دونك شنو كنديرو هي التخوازيام اليمون اليني سيغ ان اوبجي كلي بلا ما نمشي نكليكي عليه هنا. يسيفي انني نجي هنا ونكليكي عليه نديزينيه، هو اوتوماتيكمون غيتسيليكسيون. ها هي اوبجي كلي وشوفوا كلشي غيبوجي الا هاد المارون، الا الكاري مارون. شكون اللي قالك تحركي نتيا؟ كلشي غيبوجي. كما قلت لكم الا كنتي باقي ما مابونيش جو فوز انفيت انك تابوني، ادعوك الى
الاشتراك والضغط على زر لايك. دونك انا غنعاود ندير لا سيليكسيون ونكليكي على المارون ونكليكي على سونطري، كلشي غيجي عندنا. كونترول زد كليكي على اون با، كونترول زد ما عطانيش، علاش؟ لان ما قلتليش كليكي اليني ليا على لوبجي كلي، لان درت كونترول زد ما تالينياش. نتوما رجعوا الفيديو اللور غتلقاو ما سيليكسيونيش، ما بقاوش بحال هكا. غنقول ليه لتحت كونترول زد غنت بحال هكا، الشيء ما نبقاوش، خصني ديزينيه. بغيت من الفوق دونك راه لا ميم شوز، فوق لتحت الوسط بحال علاش؟ حيت لي زوبجي ولا لوبجي عندي قد وهنا دابا غادي نغير لا طاي ديال لي زوبجي. دونك جو في سيبريمي هاد لي روبير، نغير لا طاي باش نوريكم فو فو مونطري. وماشي بالضروري يكونوا دي كارو، حنا خدينا غير لا كارو، تقدر تكون بالصون، يقدر يكون معاهم ايضا مثلا إليبس، ماشي مشكله، تقدر تكون اطوال، يا با دو بروبليم. هي سيليكسيوني لونسومبل. هنا غادي نقول لي ديزيني ليا النيت عاوتاني على المارون. هاد المره غيكون شونجمون، علاش؟ حيت المارون عندي دي فورم اللي طاي ديفيرونت. دونك هنا الا قلت لي اون او كلشي غيجيبو اليني ليا الفوق، شتي؟ دونك انا ماشي بحال كاع لي زيكون بحال فين ما كليكيت راه بحال قبيله، حيت كانت عندهم نفس لاطاي. هنا ما عندهمش نفس لاطاي، دونك ماشي بحال. دونك الا بغيتي تاليني اون با هو غيجي اون با. بغيت سونطري كلشي غيبوجي الا هو كلشي سونطري دابا. كلير شباب؟ اوكي. دونك راه لا ميم شوز هنايا، حتى هنا راه نفس الشيء. انا سقطت لي طاي وانا هنا، وهنا كتقول لي اوبجي هذا لا ميم شوز، جيست هادو كاينين لي اوريزونتال وكاين لي فيرتيكال. الحاجه الثانيه هي لا ريبارتيسيون. دونك غنحيد هذا وغنخلي هاد المربعات، غادي نجي نديبليكي هذا. علاش غادي نحتاج باش نوريكم شي حاجه على لا ريبارتيسيون؟ لان خص يكونوا عندي لي زوبجي دو طاي ديفيرونت. انا غادي نخلي هذا هكا، هذا نصغرو، هذا نكبرو، وهذا نخلي بهاد لاطاي هذا. وهنا انا خديت 3 ولكن ب4 ولكن طاي ديفيرونت. باش يبان لكم شنو غادي يوقع، حيت كاينين ديفيرونس ملي كيكون عندك ليليمون ديالك نفس لاطاي وليليمون ما عندهمش نفس لاطاي. دونك هنايا باغ اكزومبل نفس القضيه، حتى هنا كتوتيليزي هاد لي 3 اوبسيون. دونك غنجي لهنايا وهنا كتحكم هادي فهاد لو سونس هذا. الا بغيت هادي خصني هاد لو سونس هذا، خصني ندير هاد لو سونس هذا. دابا حنا غنمشيو نهضروا على هذا، ونفس اللي غتابليكيه هنا غتابليكيه هنا، لا ميم شوز. دونك راكم عارفين الفيديو الا كان طويل راه ما صافي، بنادم كيمل، الانسان كيمل. دونك انا ما غاديش نطول، غادي نحاول ناخذ غير اكزومبل واحد وانتم غتابليكيو على الاكزومبل الثاني في لو سونس انفيرس، في الاتجاه المعاكس. دونك غناخذ هذا. انا شنو بغيت؟ انا بغيتي تالينياو على لا سيليكسيون، ها هي، وبغيت تكون نفس لا ريبارتيسيون. دونك بغيت نخليهم هكا مبعترين، هي هذيك. بغيت يكون اليني، انا نالينيهم اولا، وعاد غنجي لهنا وغادي نقول ليه اعطيني نفس لا ريبارتيسيون. هاي هنا فين ما كليكيت بحال، علاش؟ حيت عندهم نفس لاطاي. شايف فين ما كليكيت كلا. الا بغيت على لاباج ديالي غادي نمشي وغادي نقول ليه اليني سور لو بلان دو طرافاي، ها هو، وغادي نكليك. كلا الشباب؟ كونترول زد، غادي نقرب هذا، وغادي نقول ليه هاد المره غتاليني على ان اوبجي كلي. غادي نكليكي على الجون. دونك الجون ما غاديش يبوجي، غيبوجيو الاخرين باردون. علاش ما عطانيش هنا؟ حيت ديزينيت ليه هو النيت ياك، وعندي هنا ان فالور هنا. دونك الا بغيت فعلا تكون واحد لا ريبارتيسيون اكزاكت، دونك جو في انيلي. وبغيت هنا شوف التاكتيفات هادي، انت كونترول زد جو في سيليكسيوني هنا، هادي ما اكتيفياش. اون فوا كنديزيني واحد لوبجي كلي كتولي خصني نجي كليكي هنايا. دونك هنا جو في ديزيني اون فالور، شيفت باش يطلع ليا ب10، وكنكليكي هنا، نقص،
الا درت زيرو هانيا ندير اونطري ونكليكي ما غيكونش سباس بيناتهم. هاو دونك انت كتحدد هنايا اون فوا كتحدد لوبجي كليك كيتاكتيفا هاد لا زون هادي ما كيبقاوش هادو خدامين اون فوا كدير اوبجي كليك. كلير جيسبر كو سي كلير. غنمشيو دابا لي زوبجي اللي ما عندهمش نفس لاطاي غتعطينا واحد لو ريزولتا اللي ديفيرون. هانتوما شوفوا دونك لا جي سيليكسيوني لونسومبل et je vais lui dire aligner sur une sélection. Voilà, sur la sélection. Et je vais cliquer sur la première icône. وردوا البال غادي يعطيني دي ريزولتا ديفيرونت. وهنا كليكيت في هذه ومن بعد كليكيت هنا دونك عطاني دي ريزولتا ديفيرون. سكو جو في فير جو في جوست ريدوير هذا لو بلوك هذا لان ما بقاش لي سباس فيني يحط لي لي زوبجي ديالي مي راه نفس الريزولتا. شتي اشاك فوا يلبوج. علاش كيبوجي؟ علاش ماشي بحال هذا يلبوج با؟ اون فوا غندير ليه ديزيني في وحده صافي الاخرين ما كيبقاش نفسها. علاش هنا كيبوجي؟ اون فوا كنكليكي على هذه اللي دغوات كيعطيني شكل، كنكليكي على هذه اللي الوسط كيعطيني شكل، كنكليكي على هذه كيعطيني شكل. بوين سامبل غيزون الشباب. شوف معايا الخطوطه اللي كاينين هنا كيقول لك داك ليسباس غيكون من هنا لهنا ومن هنا لهنا ومن هنا عاوتاني لهنا. شوف هنايا الديبي للديبي ومن الديبي فين هو من الديبي عاوتاني للديبي من هنا فين هو الديبي هو هذا لهذا. احنا غنشوف جو كليكي على الاولانيه هاي غادي ناخذ واحد ريكتونغل باش يبان لينا. غادي نحيد ليه الكونتور غادي نعطيه كولور لي ديفيرونت نعطيو الفير ها هو دونك عطيت الكونتور جو في فيغ الكونتور. شوف معايا علاش كليكينا انا نعاود علاش كليكينا على الاولانيه. شنو قال لك؟ من الديبي للديبي البلوك من الديبي للبلوك للديبي للبلوك من هنا لهنا. شوف جو في زومي نقصيه من لوباسيتي باش يبان لكم. فوالا 40 ها هو وغنشوف حنا قلنا لي هذه لهذه. اوكي دابا خص يكون عندنا نفس ليسباس من هنا لهنا. اوكي جو في غليسي وغنشوف ها هو نفس ليسباس. اوكي جو في غليسي عاوتاني وغنشوف ها هو نفس ليسباس. كلير. اوكي جو في ريفير افيك لو دوزيام سونطري. دونك سونطري شنو نقول ليه؟ نفس ليسباس من السونتر للسونتر. هذاك الشيء باش كانت ديفيرون حتى البلوك دابا هنا غيكون ديفيرون. هاد الروبير الاولاني السونتر ديال هذا وها السونتر ديال الثاني وغادي نفيريفي. دونك هادشي ليسباس ماشي هو داك ديال قبيله هنا تبوجا ليسباس وغنجي لهنا ها السونتر هذا نقلبو عليه تا هو السونتر ديالو هنا ونقلبو على السونتر ديال البلوك لو ديرني بلوك هاهو وغنبوجي. شتي نورمالمون هذا راه مخديش السونتر ديالو 100%. انا هذا مخديش السونتر ديالو 100%. هو السونتر ديالو هذا هو هذاك هذا هو هذاك. دونك غادي نبوجي هذا. كاين عندي شي ديكالاج في شي بلوك ها هو في هذا او الديكالاج كاين عندي في هذا البلوك هذا. قلت واقيلا راه ما صدقاتش راه ماشي هي هذيك لا راه هي هذيك غير انا ما حطيتش الروبير في نفس لومبلاسمون. ولكن ماشي مشكل نبقاو معاه حتى يتصيد الا ما درنا والو. ها شتي لا ميم شوز عاوتاني مشيت من هنا السونتر راه هو هذاك كانت سي باغي. دونك الثالثه دونك جو سيليكسيون كاع هاد لي روبير اي جو سوبريم والثالثه راه هي هادي. دونك راه نفس الشيء نفس اللي هضرنا على هادي راه هي هادي غير في لو سونس انفيرس. دونك الحاجه الاخرانيه دونك الا بغيت على لاباج ديالي دونك لو بلان دو طرافاي واخا عندهم دي طاي ديفيرونت غادي يعطيني هاد المره نفس السباس غادي الينيوم غادي اوبليجي اني الينو ولكن ديتاي تا هو ديفيرونت غادي يفيكسي الاولاني وغيفيكسي الثاني وغادي يحركهم. دونك انا باش نتهنى ولا لا ديرنيير ايتاب هي سيغ ان اوبجي كلي.
دونك شنو كدير؟ كتسيليكسيوني لونسومبل، كتسيليكسيوني ان اوبجي، ولا كتجي هنايا هاي الا بغيتي على لاباج. في الحقيقه هنا ما خداماش، عرفتي كيبوجي ما عطانيش. الا بغيت على لاباج خصني نكليكي هنا، هاي نهار دابا نفس لي سباس، وجربوها عندكم نفس لي سباس. خصك تكليكي هنا كتاليني على لاباج، ولكن كتكليكي على هاد ليكون هاد. كلير شباب؟ جيسبر ليكون اللي هنايا راه نفس العكس ديال هادي، دونك هادو كيتابليكاو على هادو اللي هنايا، دونك بلا ما نديرو ابليكيو نتوما راسكم. دونك جيسبر ان هاد الفيديو هذا تكونوا استفدتوا منه. مازال دي فيديو وحدين اخرين على امور اخرين ان شاء الله، سيرتو البات فايندر اللي شفنا في الدرس اللي فات. على البات فايندر ما شفناهاش، شفنا غير لي زوتي ديالها وكومون سا فونكسيون، مي غنشوفوها ريالمون في دي فيديوهات وحدين اخرين. خليو لي دي كومونتير، واللي باقي ما مابونيش يتابونا، وكنقول لكم تهلاو في راسكم، والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.